زوجي يخون فيا وكي صارحته طلقني. نضال نقول لكم اللي حابة تقعد في دارها، الرجال لا الخيانة كامل يخونوا. لا شوفوا الراجل، شوفي لما خان بالهضره يخون بالخزره، لما خان بالخزره يخون بامورات خلاف. الراجل في طبعه الله غالب، عينو زغاده كما يقولوا. لا حبيتي تقعدي مع دارك ومع وليداتك وراه قايم بيك وراه كيما نقولوا عاطيك حقك وتخرجي ويكسيك وكل شيء، ما تشوفيه باللي خدعك، والله يا حبيبتي اللهم تقعدي مع اب وليداتك، والله غير كامل خداعين، فهمتي؟ parce que الراجل une fois توريلو، واذا كان حابة تقطعيها وزايد عليك، يعني كيما نقولوا شغل زيادة، شغل راه زيادة، شغل انت اللي تكسي في روحك انت، شغل شوفي ما يصرف عليك، ما هو مهنيك، ما هو يضربك، يزيد يخدعك، ثم حبيبتي صارحيه باللي هاي la cause تاع طلاق و ciao bye، يعني هذاك شغل زيادة في حياتك. بصح اذا كان راه مهنيك وراه يصرف عليك وراه كيما نقولوا قايم بوليدات وقايم بدارو، بقات غير على الخيانة بينه وبين ربي، خليه راكي في دويرتك اختي، راكي في دويرتك، راكي في دويرتك، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. اللهم راكي مع راجل وليداتك، اللهم راكي مع راجل وليداتك. علاه تروح تبدلي زعما، كي راح تبدلي زعما اللي راح تلقاه راح يكون خير من راجلك، اللهم مع راجلك coucou حبيبه، اللهم مع اب وليداتك، ديما ديما اب وليداتك، فهمتي؟ ما كاين لا تنبشوا بزاف، تنبشي انتيا راكي مهنية في دارك، اها، وتروحي تهزي له تليفون وتخربي فيه، مع من يهدر، مع من يدخل، مع من يجي، مع من non. غمضي عينيك، غمضي عينيك مدام، غمضي عينيك كي تشوفيك مهنيك وكل شيء، غمضي عينيك. وإذا حبيتي parce que الراجل شوفي الا كان بينتي له باللي خانك وانتي على بالك وتزيدي تقولي له راني سامحتك، راكي حليتي باب جهنم على عمرك، راكي حليتي باب جهنم على روحك. انا نقولها لكم التالي، parce que اللي خانك مرة يخونك ألف مرة، واذا كان سمع وسامحتيه، اذا سمع وسامحتيه راح يزيد يعاودها وراه حاسب في راسه بلي راح تسامحيه. voilà بالتالي هذه هي يوالفك عقلية هذه فيها الذل اختي. المجتمع اللي رانا فيه والله ما يرحم اختي، ما تقولي ليش خلاص الذل ولا ما الذل اختي. شوفي على جال وليداتك وراجل يكون مهنيك وتكوني مسطوره خير. انا نقول لك ديها من عندي، حق ربي لا تكوني مسطوره احسن، ما فيهاش ذل. وقيلا ترجعي مربوع jamais، لا jamais اختي. بصح صدقيني الشيء اللي نهضر لك فيه غير راهو صواب، والله صدقيني راني كبيرة وراني ايه يا بنتي في عمري 40 حبيبه.